خلها ببالك، انت الردت الفراق وانت القررت تنتهي العشرة. لا تقل لي ظروفي وحكم الايام، الموت بيننا ما كان عثرة. الله. خلها ببالك، انت الردت الفراق وانت القررت تنتهي العشرة. لا تقل لي ظروفي وحكم الايام، الموت بيننا ما كان عثرة. عمر ما جاملت وجه اللي يروحون، ولا تشلب بواحد دار ظهره، ولا دور فرص واتامل يضيج. شو وقت ما اريد اعبره الشط عبره. اوكي. عمر عشرتنا عمر الصورة غير، اذا تعبر دقيقة تصير ذكرى. كنت من تشتهين تدور اعذار وتعبر الجمل من زرف الابره. الله الله الله. كنت من تشتهين تدور اعذار وتعبر الجمل من زرف الابره. كنت اتنفسك من الروازين رغم ما كان حبك قطرة قطرة. كنت راسم الكل شيء من البدايات، كانت خطتك ما بيها ثغر. الله. بحيث ابليس اكثر مني مصدوم، ضحك واستحى وصفق على الفكرة. غشيم وصدقت بعيونك السود، وبنيت احلام كل عمر على نظر. ايش مدرين اللي صادق يستغلوه؟ ايش مدرين العشق مو على الفطرة؟ ايش مدرين البنادم صار عالذوق، اذا ما تاكله باكر تخسره. الله. وقت خلى المواقف مالهن سوق، وقمصان الشرف كل من وسعره. الله.